ملي كيولي الحب ديال الوطن شي حاجة خطيرة على حياتك وتقدر تأدي بك للموت، كيولي المشجع كيدعي ضد بلادو باش تخسر، وهنا كيبدا نصر الله تعالى. قال الله سبحانه وتعالى: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. 18 يناير كانت واحد الليلة جحيمية على المغرب، ماشي غير مجرد ماتش ضاع، بل كانت امتحان حقيقي لقلوب المغاربة. شفنا خيرة شبابنا في ديار السنغال، الخلعة واكلة صدورهم، شفناهم كيسولوا الله الهزيمة للمغرب، ماشي حيت خائنين، بل حيت بغاو ينجيو بشعبهم وعظامهم من وعيد الظالمين. كانت لحظة حقرة وظلم اللي ما بغاها حتى شي واحد، ضاقت فيها الأرض على الأسود، ولكن اللي مع ربي عمرو يخيب. ديك اللحظة الصعيبة طاحوا الأقنعة وبانوا الدياب اللي كانوا كيحسبوا لينا خوتنا في الدين وفي العروبة، داروا العرس في جرحنا، انتشروا فيديوهات الشماتة في كل قنت، وتلدوا في الدموع ديالنا ونساو كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. اعتقدوا بأن الأسد طاح وما غاديش ينوض، وما عرفوش باللي ورا هاد البلاد دعوات المظلومين والنية الصادقة اللي عمر ربي ما يضيعها. ولكن ميزان العدل الإلهي ما كيزقلش. في الوقت اللي كانوا الخصوم كيضحكوا، ربي كان كيهيئ أسباب النصر. خرج قرار تاريخي من كاف باش يرجع الحق لمولاه. ما كانش الفوز بالصدفة، بل كان إنصاف حق المنافس، خرج على أخلاق الرياضة وكرم الضيافة. وهنا كنتفكروا قول الله تعالى: إن الله يدافع على الذين آمنوا. فاز المغرب بقوة القانون قبل منها ببركة اليقين باللي الظلم معمرو غادي يبقى وغادي يزول في واحد الوقت. إخوان في الله، هاد التتويج اللي كنفرحوا بيه وكنعيشوه دابا هو رسالة جبر خواطر. ربي بغى يجبر خاطر ذاك المشجع اللي بكى خوفا في ذاكر، ويجبر خاطر كاع الأمهات اللي تقصحوا من شتامة الأشقاء. ربي بغى يورينا باللي النية المغربية غلبات على مكر الماكرين اللي كان كيحساب اليوم الهزيمة هي النهاية، وغلطوا في تقدير قدرة الله تعالى. رجع الحق لمواليه وترفع علم المغرب باش يشهد العالم باللي النصر كيجي مع الصبر، وحتى الظلم ما طال غادي يزول. في الختام غادي نبقاو نقولوا الحمد لله دائما في السراء والضراء. فوز المغرب اليوم هو جبر لخواطر ونصر من عند الله تعالى للقلوب اللي صبرات. رسالتنا اللي شمتوا فينا: اتقوا الله، حيت شماتة في خوك هو محقور هي أكبر خيانة وأكبر إذلال قدام البراني. هذا النصر هو تجلي لعدل الخالق اللي كيرد الحق لأصحابه لو بعد حين. حفظ الله المغرب وملكنا وشعبنا، وديما مغرب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.